هلا بيك، هلا يلا حيا الله الشيخ غليص. سلم عليك. يلا حيو، يلا حيو. هلا والله، شلونك؟ اريد لي ب 500. 500000؟ إيه. لمين كلهم تشربين انت يا محمد؟ وزع على الفقراء. عشت يا الذيب. ناولني ال 500. النوب النوب النوب. طالع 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 طالع. ايوه. اها ايه، ها شوف شلون كاشفك. النوب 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 النوب. ما بغيرها. هذا حطوا لي النوب. خلاص روح، انا وزع، اتكل على الله انت. عندنا 100 كيس مجاني راح نوزعهم مجانا. 100 كيس راح نوزعهم مجانا. ولا علقة علقة معلم، ضاعت الطاسة. تفضل معلم. بالعافية، الله يرزقك الك. بس ايدي ايدي، اعطيني اياها وروح. ايوه روح. توت شامي 5000. 5 روح، سامح بالباقي. 1 2 3 4 5. طبعا صحيح هات. الوضع يعني ازمة، الاجواء خيال والله العظيم خيال. اللهم صل على سيدنا محمد، احلى من اجواء رمضان ما بي. على طربوش غويران كلها. حبيبي ايش عندك؟ شو تريد؟ 1 2 3 4. شو بدك؟ تمر هندي، لك انت التمر هندي. تفضل حبيبي.